شدي عينيك هكا، عينيك. ها انت الصفقي، شوف ما دايرة والو. شدي عينيك مزيان. هنا. ويلا الصفقي. هنا. قوم عليك وحق الله. ها. صافي. واخا. شكون اللي مهتم باغي يطلع؟ الا كان في الميريكان ماشي مشكل. ما عنديش مشكل. واخا، شكون اللي مهتم بها؟ بغينا شي راجل ما بين 30 عام 35 عام ويكون ساكن في اوروبا. شكون اللي كاين في اوروبا هنايا ما بين 30 عام و 35؟ الو. الو، السلام عليكم. في كاين تا؟ السي الفقي مرحبا. في كاين؟ هبط. راني شي ولد الناس ما بين 30 عام و 35 عام يكون ساكن في اوروبا. حنا راه بغينا راجل في هذا العمر يكون في اوروبا. شتي الانسان اللي باغي يدير معقول، اللي باغي يتسرقط راه باغي يتسرقط. حنا بغينا شي راجل معقول ما بين 30 عام و 35 عام ويكون في اوروبا. شكون اللي عنده ما بين 30 و 35 وساكن في اوروبا؟ مازال ما كتبانوش ليا. كاين شي واحد هنا يكتب. شكون اللي عنده 30 و 35 هنا في اوروبا؟ بلاتي نشوفوا هاد les commentaires. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي ال blocage. الو الو سلام. التابطين على الزبور امك. تنشحفوا حنا هنايا عاد تهضرين على البوك. هبط. ارى لي شي ولد الناس اللي مهتم يكتب لي انا. اللي مهتم بهاد البنت باغا شي راجل ما بين 30 عام و 35 عام. يلا شكون اللي عنده ما بين 30 و 35 في اوروبا؟ بويكا. الو. الو الفقي. اوروبا. اوروبا. كاميرا. هي الاولى. كاميرا خويا. الو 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 الو. اجي ناش، اجي مصنن البيطان، اجي اجي مصنن ديك البيطان، عاطي منهم العرق. اجي bloque باطين على الباباك، وين على الباباك الحلوف. ارى لي شي راجل اخر. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي حتى ال bloque، دوزوك اللي دوز الاخر يدوز هذا تا هو bloque. هبط بحالك داركم. يلا خرج من هذا ال live. ارى طلع انت اللي تفلى ال bloque. Bloque عمر باباك الكلب يطلع لك هذا ال live. تفلاش علينا هنا حمار. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دير الكاميرا دير. دير الكاميرا. بلاتي واحد دقيقة فقيه. اجي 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 زاد bloque. الله داركم. بلاتي يا صاحبي بلاتي. داركم من عز برموك. داركم. داركم سير تفلى على شي واحد اخر هنايا، ما عندناش الوقت نضيعو معاك. ارا شي ولد الناس. شكون اللي عنده ما بين 30 و 35 عام؟ اللي شديتو ندق الباب الشوكة. انا كنقولها لك والله ما نزق لك. انت دايرة شي فلتر. فقيه راني قبيلة قلت لك ما دايراش. لا دايرة دايرة، هو طلع لك جيت فمك دايرة. فين ها؟ حيد عليا الزمر، راك طايره، راه هو فوق فمك، راه هو فوق يديك. صافي حصلت. راه دايرة غير ديك تصفية الوجه وصافي، ماشي دايرة العقل. حيدي الفلتر عليا. ها انت الفقيه، ها حيدي الفلتر. حيدتو الفقيه، راه واش تتيق هادوك؟ ويلي كتيقهم راني محيده. ها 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 الفقيه واش دايرة شي حاجة؟ ويلي دايرة اللي قالوا لك كتيقهم. ديري يدك. ها انت الفقيه، ها انت، ها ها ما تزربيش، السكانير كيزيد شوية. راه هو فوق فمك، راه هو فوق يديك. ها انت الفقيه، راه هو فوق. حيد، شوف غتنصلي الفلتر، غتنصلي الفلتر، حيت القردة غادا تطلع لي فوق راسي. حيدي الفلتر، نصلي نصلي عليا الفلتر، انا كنقولها لك نصلي. انا ما دايراش الفقيه، واش تيق؟ راه هو دايرة، طلع لك فوق يديك، راه دايرة. نصلي الفلتر، نصلي. ما عرفتش، انا ما دايرش كاع اصلا الفلتر، دايرة تصفية الوجه السي الفقيه. انا ما عرفتش كيفاش يتحيد، حيت ال compte عندي يلاه ما عرفتش انا في تيك توك. تشجعي تشجعي وحيدي الفلتر، تشجعي. والله يا سي الفقيه دايرة تصفية الوجه، انا راه ما كنعرفش نحيد. انا ما بغيتش تصفي، انا شوف انا ما بغيتش تصفي، وفي الاخر يجي الراجل يقول لي كان عندها شي حفره هنا ولا هذا، ما قالش على المشاكل. لا لا شي حفره. انت دايرة داك الفلتر كيغطي، خاص داكشي الا كان شي، الا كان شي ضوضاني، الا كان شي ضوضان عندك هنا يبان، كان شي ثقبه هنا ديال الزين تبان، خص كلشي يبان. حيدي نصلي عليا الفلتر، نصلي عليا الفلتر، غنتعصب. والله ما كنعرف، قسما بالله ما كنعرف. انا قسمتها السي الفقيه، انا راه يلاه تشوف ال compte ديالي يلاه جديد، راه ما كنعرفش. نصلي عليا الفلتر، درتيه قبيلة، عرفتيني درتيه بس. لا لا والله ما درتو السي الفقيه، انا راه ما كنعرفش التيك توك. ناري السكر بدا كيطيح يطلع ليا الفقيه. شوف قسما بالله، شوف لا السكر بدا كيطلع، صافي صافي الضبابه كنبقى نشوف. ما بغيت شوف، انا ما كنعرفش، كون كنت نعرف نحيد. انا دايرة غير تصفية الوجه، بغيت الفقيه انت راه والله ما كنعرف. هما دغيا قبيلة كيقول لك نزلوها نزليها نزليها، وانا ما دايرة حتى شي حاجة. انا باغا نتزوج. عيب عليكم قسما بالله، عيب عليكم. انا ما كنعرف. ها انت شنو دايرة؟ هي تصفية الوجه، هي تصفية الوجه. هذيك التصفية حيديها حيديها، ها حيديها، نصليها. والله مازال وجهك مصبوغ، مازال وجهك مصبوغ، حيديها حيديها. الفقيه راه ما كنعرف شنو غندير. نصلي ديك الفرده اللي دايرة في وجهك، حيدها. دايرة فرده ديال الفلتر، ماشي فلتر، فرده. نصلي. والله ما كنعرف، حلفت بالله ما كنعرف الفقيه، ما كنعرفش. بغيتي تهبطني، ما كنعرفش. صافي عاودي النداء ديالك، راه ما كنعرفش، كنت كنعرف نحيدو. عاودي النداء ديالك. فيروز فايزه، العمر ديالي 25 عام، كنقلب على ولد الناس من 30 ل 35، يكون على برا، يكون هي ولد الناس، ما عندي حتى شي شروط، يكون غير ناوي الخير ناوي المعقول. واخا واخا واخا. شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ بلاتي نشوفوا هاد السيد هذا باغي يطلع. لا السيد قالت لك بغاتو مغربي. مغربي. لا مغربي، مغربي يكون في اوروبا. طلع اخويا عادل. السلام عليكم. هذا ما عندوش شخصية، طلع وهبط. لا حنا خصنا شي واحد يكون بشخصيته، راجل يكون بشخصيته، يطلع يهضر ويتواجه. السلام عليكم انا سميتي كذا، بدون تحفظ. هادو اللي كيطلعوا يهربوا، هاد المشيشات ما عندنا ما نديرو بهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا خويا. انا خويا عمري 25. دير الكاميرا ديالك. وعمري 25 ندير كاميرا، ولكن عمري. علاش طلعتي؟ وراك انت اللي طلعتني، اسمح لي. ماشي انت كاتب انا؟ لا والله ما كتبتها. صافي ماشي مشكل، هبط الله يسلمك. السلام عليكم. وعليكم السلام، كي داير الفقيه؟ دير الكاميرا ديالك. شعلي الكاميرا. الو اجي هنا ال bloc، اجي اجي يا زنفارة الكلب، اجي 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 ازرق الهاجي، اجي اجي. بغيت لبابك الحكة وقلة الضفار. ارى لي شي ولد الناس، ارى لي شي ولد الناس ما بين 30 عام و 35 عام. هاد السيدة تتقلب على شي راجل في اوروبا ما بين 30 و 35. شكون اللي مهتم بها يكتب. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 35 عام؟ السلام عليكم. في ساكن في هولندا. تفضل. برا سي الفقيه، لبساتي الشورت ديالي الله يحفظك، لبساتي الشورت ديالي. كي داير السي معاذ؟ اسمك لا خويا؟ سفيان. سفيان، سفيان خدام في الكاميو؟ لا. قول لي شحال في عمرك؟ 29 سنة. 29 سنة تبارك الله. في كاين؟ هولندا. هولندا مزيان. فايت فيك الزواج؟ مطلق؟ لا لا، ما عمري تزوجت. يعني ما عمرك ما سبق لك تزوجتي؟ ما عمري تزوجت لا. هاكاك يعني عازب. عازب تبارك الله. ومنين الاصل ديالك؟ من اكادير. اكادير، تحية ناس اكادير. انت سوسي؟ انا سوسي تبارك الله، تحية للناس ديال السوس. الله يعطيك الخير. ناس السوس الله يعمرها دار، انا كنعرف دوك الناس طيبين بزاف. الله يسهلك السي معاذ، الله يكبر بك. كاع المغرب زوين اخويا، كاع المغرب زوين. ما شاء الله ما شاء الله، كاع المغرب زوين. واخا قول لي انت يا اش كدير في حياتك؟ انا خدام في الامازون، كنوصل. اش كتوصل؟ كنوصل les commandات. هاكا تبارك الله مزيان. وانت يا عندك الاوراق، عندك كل شيء مريقل؟ بخير الحمد لله بخير. هاد السيدة سمعتي النداء ديالها؟ لا ما سمعتش، لا انا يلاه دخلت. هي كاينه في المغرب وباغا شي راجل يطلع لاوروبا. اييه الا كانت الناس ومفاهمين علاش لا. انت عندك الاوراق يعني عندك امكانية تطلعها؟ عندي الامكانيات، خاصها تكون في شكل هي تكون المواصفات اللي بغيت، فهمتي؟ ايوا انت واخا حنا جايين لداك الشيء. بالنسبة ياك ما كتشرب ولا كتكمي؟ لا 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 ما كنشرب ما والو سيري فقي، انا تنصلي صلاتي تنتريني مع راسي بخير. تكون تتشرب وكدير المشاكل وتغوت وتضرب؟ والله ما كنشرب السيري فقي، انا ما مبلي ما والو. عندك الحمد لله صلاتي راك عارف، ولا داك هادي راه راك عارف ما السيري فقي كي داير. ايوا كون كنشرب نقول لك كنشرب. وكتصلي؟ كنصلي ضروري. يلا هضر معاه. السلام اختي، ça va كلشي مزيان؟ الحمد لله خويا، انت مزيان؟ ياك كلشي بخير، مالين الدار؟ الحمد لله يحفظك. شنو الاسم ديالك؟ فايزه. فايزه مشرفين. شحال في عمرك؟ 25. 25 مزيان، الله يطول لك في العمر. وشنو هما المواصفات اللي كيعجبك في الراجل؟ انا déjà قلت للسي فقيه انا باغية غير ولد الناس يكون كيحترمني كيقدرني، صافي. انا ما عنديش المواصفات الصراحة. OK يكون عايش على برا، حيت ما زعما الا كان شي ولد الناس يكون على برا من الاحسن. وفايته مزوجه انت ولا ما عمرك تزوجتي؟ لا عمري تزوجت لا. ايوا مرحبا اختي مرحبا. وشنو كديري في حياتك؟ باقا كتقراي ولا خدامه؟ لا خدامه. مزيان، فاش خدامه؟ فنداقه. مزيان، الله يسهل عليك. امين. مرحبا اختي مرحبا، نتعرفوا كان شي حاجة مرحبا والله، راسي وعيني. انت فاش خدام اخويا؟ الامازون. مزيان، الله يسهل عليك. عايش تما كاينه، عايش فين قلتي؟ عايش في هولندا، في روتردام بالضبط. تبارك الله. ساكن بوحدك مع مالين الدار؟ ساكن بوحدي. الله يسر لك. والبنت اللي باغيها شنو زعما الشروط اللي كتشرط؟ الشروط ديالي تكون ما مبلياش، اول حاجة بعدا البلية ما تكونش بليه، تكون تصلي مرضية الوالدين وتخاف الله. ملي كتخاف الله راه صافي، هذاك هو المهم. الا كتخاف الله راه كتخاف، راه تخاف حتى من كلشي، فهمتي؟ هي الحاجة المهمة، تكون تصلي وتكون مرضية الوالدين، تكون تخاف الله. مرحبا بها، نتعارفوا، كان شي حاجة مرحبا، انا ما عنديش مشكل. قل لي، سولني باش سولني على شي حاجة باش نجاوبك. اما الوصفات اللي بغيت راه قلتهم لك، تكون تصلي، تكون مرضية الوالدين، تكون تخاف الله، صافي. الا كتخافي الله راه هذاك هو المهم، مرضية الوالدين راه هذاك هو المهم. الحمد لله الصلاة كنصليها، مرضية ماما مسكينه الله يخليها ليا، الحمد لله ما كندير شي حاجة. ديك الوالدين بعدا باقيين؟ الوالدين باقيين؟ لا، بابا مات من عندي 3 سنين. ايوا الله يرحمه مسكين. عندي ماما. ايوا الله يخليها لك. امين. صافي انا باغية كما قلت للسي الفقيه، انا باغية ولد الناس غير يكون حنين ويخاف الله وديك الشيء وتيصلي صافي، هادشي اللي باغية انا، ما عندي حتى شي شروط. اللي كاين انا كاع داكشي اللي الحمد لله تنصلي، مرضي الوالدين، ما مبلي ما والو، خدمة والدار، دار الخدمة، الحمد لله. ما عندك حتى مشكل، انا ما تلقى معايا حتى مشكل، هذا ما كان. خصها تكوني انت بشكل معايا، ما خصك حتى خير معايا. ضروري اخويا ضروري. الله يجبنا. عجبك السيد؟ تبارك الله ما شاء الله، راه باين ولد الناس. عجبتك الطفلة؟ عجبتني السي الفقيه. هو المهم توكل على الله، دير لها abonner. انا نصيفط لها. وبالنسبة للصداق شحال طالبه لي في الصداق؟ انا اللي عطاني هو هذاك، انا ما نقدرش نقول لك، déjà قلت لك السي الفقيه انا ما نتشرطش، ما اللي عطاني مرحبا. هاكا، حيت انا نقنع بالقليل ولا بالكثير. انا اللي بغيت غير نمشي ونستقر. بغيت نسولك السي الفقيه واحد الحاجة، واش دايرة الفيتر ولا ما دايرهش الفيتر؟ خويا دايرة غير تصفية وصافي، انا ما دايرهش كاع العكار ولا الحجبان ولا ديك الشيء. انا قلت دايرة غير شي بركة، غير شي بركة. صافي راك عارفه دابا الفيتر ديال التليفونات راه ولا دابا بشكال ولا شي بركة، غير شي بركة، ماشي شي حاجة كثيرة. المهم ما عليناش، انت بغيتيها؟ انا بغيتها السي الفقيه، عجباتني، نكذب عليك. صافي دير لها abonner. درت لها abonner السي الفقيه، راه انا نرجعها لك. درتي لي انت abonner؟ انا السي الفقيه نديرها له، ياك هذيك الزائد صافي. ديك الزائد صافي. شكرا السي الفقيه، اسمح لي بلاتي نديروا لكم بالفعل، بلاتي. وحدة جوج ثلاثة، وحدة. اللي عجبك، اللي عجبك. علاش الفقيه كنتي كتقول لي ثلاثة، دابا وحدة مابقاش كتعجبك، تزغيتي؟ جوج ونص. عافاك الفقيه خليهم ثلاثة، عافاك انا ما زغرتش ثلاثة كنمرض. يلا سيري ثلاثة. صلاة والسلام على رسول الله، إلى جاي جا سيدنا محمد، الله معاه الجهل علي. الاولى. الثانية صلاة والسلام على رسول الله، الى جا جا سيدنا محمد، الله معاه الجهل علي. الثانية صلاة والسلام على رسول الله، إلى الجاهلة جا سيدنا محمد، الله بعز الجهل علي. عطينا على الزبور موك. الله يسهل عليكم. الله يرحم الوالدين. ربي السلامة. هذا هو الجن العاشق اللي كيضربك الا دخلتي للكابينه وما قلتيش الدعاء.